باب التكبير. والقلب ذكر الله فاستسق مقبلا، ولا تعد روض الذاكرين فتحملا، وآثر عن الأثر مثرة عذبه، وما مثله للعبد حصنا وموئلا، ولا عمل أنجله من عذابه، غداة الجزى من ذكره متقبلا، ومن شغل القرآن عنه لسانه، ينال خير أجر الذاكرين مكملا، وما أفضل الأعمال إلا افتتاحه، مع الختم حلا وارتحالا موصلا، وفيه عن المكين تكبيرهم مع الخواتم قرب الختم يروى مسلسلا، إذا كبروا في آخر الناس أردفوا، مع الحمد حتى المفلحون توسلا، وقال به البزي من آخر الضحى، وبعض له من آخر الليل والصلاة، فإن شئت فاقطع دونه أو عليه، أو صل الكل دون القطع معه مبسملا، وما قبله من ساكن أو منون، فللساكنين اكسره في الوصل مرسلا، وأدرج على إعرابه ما سواهما، ولا تصلنها الضمير لتصلا، وقل لفظه الله أكبر، وقبله لأحمد زاد ابن الحباب فهللا، وقيل بهذا عن أبي الفتح فارس، وعن قنبل بعض بتكبيره تلا.